السؤال بيقول لي إذا كان المستويان دول متوازيان عاوز قيمة مين؟ طبعًا طالما المستويان متوازيين أنا هاجيب النون بتاعة المستوى الأول 1 و2 وسالب م، والنون بتاع المستوى التاني اللي هي م و6 وسالب 9، وطالما متوازيان يبقى أكيد 1 على م تساوي 2 على 6 تساوي سالب م على سالب 9، فأنا عاوز قيمة م هاضرب مقص يبقى نقول له 2 م بتساوي 6 ومنها م بتساوي 3. تأكيد الحل ممكن أضرب مقص هنا برضه يبقى هنا سالب 6 م بتساوي سالب 18 نقسم على السالب 6 برضه م ب3، يبقى أصبحت قيمة م بكام يا شباب؟ قيمة م بتساوي 3. في مفكوك منسجم، في مفكوك ده حسب القوى السين التنازلية يكون مجموع الحدين أوسطين بيساوي إيه؟ طبعًا أنت عندك هنا ن ب13 يقول له إذًا يوجد حدين أوسطين رتبتهما 13 زائد 1 على 2 و13 زائد 3 على 2، يعني 13 زائد 1 14 على 2 فيها 7 و13 زائد 3 16 على 2 فيها 8، يبقى إذًا الحدين أوسطين هو الحد السابع والحد الكام؟ التاني. هو عاوز مجموع الحدين أوسطين صح كده؟ تمام. هبدأ أجيب الحد السابع الأول هو عبارة عن 13 ق 6 في 1 على س الكل أس 6 في س تربيع الكل أس 13 ناقص 6 7، يبقى 13 ق 6 في 1 على س أس 6 في س أس 14. هبسط يطلع الناتج كام في الآخر؟ س أس 8، لأنه هو عند قسم نطرح أسس، ده كده إيه الحد السابع. هبدأ أجيب الحد الثامن يبقى 13 ق 7 في 1 على س الكل أس 7 في س تربيع الكل أس 13 ناقص 7 6، يبقى هنا 13 ق 7 في 1 على س أس 7 في س أس 12. هبسط الكلام ده تطلع 13 ق 7 في س أس 5. هو عاوز مجموع الحدين أوسطين، ماشي، فأنا أقول له ح 7 زائد ح 8 عبارة عن 13 ق 6 س أس 8 زائد 13 ق 7 س أس 5. أنا ما خدتش بالي من كلمة مجموع معاملات يا جماعة، هو هنا مجموع المعاملات ماليش دعوة بالإيه بالسين ده خالص. فتبقى الإجابة 13 ق 6 زائد 13 ق 7 هتساوي هنا العلم زي العلم والدلالين متتاليين، فهزود على علم واحد واخد الدليل الكبير، فالإجابة بتاعتنا هتكون 14 ق 7 اللي هي الجواب ده بالنسبة لنا. السؤال معانا بيقول لك أ ب ج د متوازي أضلاع، هنعتبرها متوازي أضلاع كأنه في مستوى عادي، ومديك أ 2 و3 وسالب 1 ومديك الب 0 و5 و3 ومدينا الج عبارة عن سالب 2 وسالب 3 و1 ومديني الدال مش معانا، فالدال كده أصبحت مش موجودة، فهو عاوز معدل ج د. عشان أجيب معدل ج د يا برنس لازم أن يكون معانا الج والدال، معانا الج بس مش معانا الدال، ففي معطى بيقول لك إن أكيد الأ ب يكافئ الج، صح؟ كلام جميل. أو الأ د يكافئ الب ج لأنه خلاص متوازي أضلاع كل ضلعين متقابلين متكافئين، فأنا أقول له د ناقص أ هتساوي ج ناقص ب، فهودي الألف هناك فتبقى الدال بتساوي ج ناقص الب زائد الألف. فالج معايا كانت عبارة عن سالب 2 سالب 3 1 والب بالنسبة لنا 0 5 3 والألف بالنسبة لنا 2 3 سالب 1. هقدر أجيب من هنا الدال فتبقى سالب 2 ناقص 0 زائد 2 يدينا 0، سالب 3 زائد ناقص 5 سالب 8 زائد 3 يدينا سالب 5، 1 ناقص 3 سالب 2 وسالب 1 سالب 3. كده بالنسبة لنا جبنا مين؟ جبنا الدال. وبعدين أقدر أجيب بقى معادلة ج د. معادلة ج د لازم يكون معايا نقطة ومتجه اتجاه أو نقطتين. طب أنا معايا نقطة إيه؟ أختار أي نقطة تعجبني وليكن نقطة مثلا الجيم اللي هي سالب 2 وسالب 3 والواحد. ناقص تجيب حاجة اسمها ه اللي هو متجه الاتجاه. فمتجه الاتجاه هيبقى عبارة عن د ناقص ج، د ناقص ج، د اللي هي 0 وسالب 5 وسالب 3 ناقص الج اللي هي سالب 2 سالب 3 1. اطرح دول من بعض يدينا 2، اطرح دول من بعض يدينا سالب 2، اطرح دول من بعض يديك سالب 4. يبقى متجه الاتجاه عبارة عن كام؟ سالب 2 وسالب 2 وسالب 4. فأنا هكتب ر بتساوي ق زائد ك ف. طيب ق بالنسبة لنا نقطة ج مثلا أو النقطة د أي حاجة تعجبك براحتك. والكاف ثابت والهي بالنسبة لنا 2 سالب 2 سالب 4. تعال ندور على ده في اختيارات ونحاول نشغل دماغنا. سالب 2 سالب 3 1 اللي هي الإجابة ممكن تكون الأولى، كاف ومتجه الاتجاه هنا سالب 1 1 2. طيب ممكن هنا آخد الإيه 2 عامل مشترك أو ناخد سالب 2 عامل مشترك تضرب في الكاف تبقى هنا كام؟ سالب 1 وهنا 1 وهنا 2 كده صح؟ يبقى ده كأن إيه؟ ده متجه الاتجاه بس بسطته، فالجواب بتاعي ينفع يكون طبعا احنا قلنا هنا سالب 2 سالب 3 1
ومعانا الكاف سالب 1 1 2 اللي هي الاجابه ايه؟ الاجابه رقم الف. يبقى الجواب بتاعي بالنسبه لي رقم الف اللي هو الجواب ده يا شباب، ده كان الاجابه.